السلام عليكم. مؤامرة أو صدفة؟ في تقريرنا هذا نحن لا نوجه الاتهامات، إنما نطرح تساؤلات يحق للرأي العام أن يعلمها. جوانب مظلمة تم إغفالها أو إخفاؤها، إما عن غفلة أو عن عمد. معا سنكشف هذه الجوانب في هذا التقرير، التي نسأل الله أن تكون فيها إفادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم باللهجة الليبية عشان يكون الفهم أسهل. يوم 22 ديسمبر 2025 الساعة 10 إلى 5 بتوقيت ليبيا، وصلت طائرة الفالكون 50 التابعة لشركة هارموني المالطية المستأجرة من القوات الليبية، من القوات المسلحة من الدولة الليبية، وعلى متنها الشهداء عليهم رحمة الله الحداد ورفاقه. هنا بنوري أو نخليكم تشوفوا المكان التي تكون فيه الطائرات الخاصة والطائرات شديدة الأهمية. يعني هي هذه المساحة من مطار إسمبوغا في أنقرة، وهي المساحة الأكثر تأمينا، بالقرب من طبعا مبنى كبار الزوار والإجراءات، وكذلك بالقرب من برج المراقبة، وبالقرب أيضا من إدارة المطار. المنطقة هذه منطقة شديدة التأمين، وبالتالي واضح جدا حتى ان المكان اللي وضعوه فيه كان مكان مؤمن جدا، كلها مؤمنه بالكاميرات، لا يستطيع احد الوصول لها الا يعني يجب ان يكون مرصود. فلذلك فكره السيطره الامنيه الكامله على الطائره من قبل السلطات التركيه هي الفكره الاساسيه التي حببت ان اريها لكم عبر هذه الصوره. اللقطة هنا لل20 دقيقة بالكامل التي كانت مدة الرحلة للشهداء عليهم رحمة الله، منذ بعد الإقلاع من الرانوي من مطار سمبوغا إلى حين فقد الاتصال بهم تماما. ننتقل الآن إلى الرسم البياني الذي يوضح الرحلة من تطبيق فلايت رادار، والذي اللون السمائي هو الارتفاع، واللون الأصفر هو السرعة. المسافة الأولية طبعا هي مسافة التحرك من المكان، وجودها اللي هو شفناه من قبل، المكان الأكثر تأمينا، إلى الرنوي. ثم نجد بداية الانطلاق مع الدقيقة 17 و17، يعني 5 و17 دقيقة بتوقيت تركيا. نلاحظ تذبذب في منحنى السرعة، تذبذب كبير في منحنى السرعة، وهذا يعني يفسر يعزي بعض الناس اللي تواصلنا معهم الخبراء، فسروا بأن قد يكون بسبب المباني، عدم يعني هنا جهاز الملاحة قد لا يلتقط بشكل، جهاز تتبع الملاحة قد لا يتم التقاطه بشكل جيد بسبب وجود مباني أو أشياء من هذا القبيل. لكن بالرغم من عدم يعني التقاط أو تتبع السرعة بشكل جيد، فإن منحنى الصعود يتم بشكل ممتاز. عند حوالي 17 و27 دقيقة حدث انكسار آخر في المنحنى، تمام، في منحنى السرعة واضح جدا. هذا الانكسار بالرغم من استمرار الصعود، هذا الانكسار كان نقطة يجب الوقوف عندها والتمعن فيها. الانكسار هذا استمر حوالي 15 ثانية، ظهر فيه فقدان للسرعة الأرضية بشكل كبير، ولكن مع استمرار الصعود نجد أن يبدو أن السرعة لم تفقد، لكن هناك خلل ما في جهاز الملاحة. مع بدايات ديسمبر 2025 وجهت أوبسو جروب تحذير إلى كل شركات الطيران والطيارين عن مستوى عالي من التشويش يحدث في تركيا والبحر الأسود. هذا التشويش هو تشويش الGPS أو تشويش الأجهزة الملاحية، وذكرت أن هناك آلاف البلاغات تتلقى عن وجود هذا التشويش. ولا شك أن هناك عشرات الحالات التي سبقت حالة الفالكون وتلتها قد تعرضت لهذا التشويش وأبلغت عنه. فهل كانت الفالكون ضحية لهذا التشويش، أم أن العطل الكهربائي هو السبب الوحيد لما حدث؟
الصورة هنا لمكان الطائرة، طائرة الشهداء عليهم رحمة الله، في الدقيقة 17 و27 كانت تقترب كثيرا من قاعدة إتمسكوت التركية الجوية التركية، وهي القاعدة الرئيسية في منطقة أنقرة، وهي القاعدة التي يعني المتتبعين السلفيون ممكن يسمعوا بها كثيرا، لأنها القاعدة التي تنطلق منها طائرات الشحن العسكري، أغلب طائرات الشحن العسكري، إلى قاعدة الوطية والكلية الجوية المصرية. نعود إلى الرسم البياني عند النقطة التي حصل فيها الخلل في تتبع أجهزة الملاحة. بعض البيانات الإضافية: درجة الحرارة على الأرض كانت حوالي 6 درجة مئوية، كان الجو بارد. في 18,000 قدم درجة الحرارة حوالي 30 تحت الصفر. الارتفاع كان 18,000 قدم. سرعة الرياح ما كانتش عالية، 14 تقريبا شمالية شرقية. فلذلك هذه المؤشرات اللي كانت. نرد بعدين لما حدث أو لما قيل من برج المراقبة التركي، بأن بعد 3 دقائق أو أقل من حدوث هذا الخطأ الذي استمر حوالي 15 ثانية، كان جاهم نداء أولي من الطائرة، من كابتن الطائرة، يتحدث عن وجود عطل كهربائي. طبعا نحن حنوضحه هنا أن في نوعين من النداءات. النداء الأول اللي هو نداء الدمج، يعني النداء الخطأ، وهو عبارة عن هذه الكلمة بان بان، تنطق بشكل مزدوج لمدة 3 مرات، يعني بالشكل التالي: بان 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 بان. وهي طلب أولوية بالعودة إلى المطار، أو يعني برج المراقبة لازم ياخذ أولوية مع الطائرة تعرضت لعطل، وبالتالي يجب البحث لها عن مهبط قريب، يعني أقرب مكان ممكن تنزل فيه. الطائرة ما كانتش فاقدة السيطرة، هي فقط حدث لها عطل معين. التسريبات من وسائل الإعلام التركية تقول أن قائد الطائرة أبلغ بأن الشاشات تطفأ وتطفأ ثم تضيء من جديد، ويظهر أن هناك خلل ما قد حصل، وبالتالي هو يطلب العودة، وفعلا تم توجيهه وكان المفروض أن يرجع إلى مطار إسنبوغا. هنا ونقلا عن موقع فلايت أواير نجد أن الطائرة قد فعلا رجعت وتحاول العودة مجددا لمطار إسنبوغا، لكن حدث شيء غريب لم يفسر إلى الآن أو لم يقدم لنا تفسيرا، حيث أن بعد النداء الأول بأقل من 5 دقائق لم يوجه الكابتن الطائرة أو طاقم الطائرة نداء شفوي آخر. كل ما قيل عن برج المراقبة بأنه أدخل الكود 7700، وهو الكود الخاص بالطوارئ الكبيرة، يعني أن هناك كارثة تحدث للطائرة الآن. الكود 7700 يقابل في اللفظ الشفوي لفظ ميدي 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 بالتكرار مستمر، وليس زي من قبل مثلا بان بان 3 مرات، لا، مستمر ميدي ميدي ميدي. فلماذا لم يطلق النداء الشفوي وتم الاكتفاء بإدخال الكود كتابيا؟ الواقع أن بعض التفسيرات أو بعض الشهادات في وسائل الإعلام التركية تتحدث عن سماع ضجيج كبير لم يمكن فريق أو برج المراقبة من فهم ما يقوله الكابتن. حدث طبعا بعد ما تطلق النداء الأول تكون لك الأولوية، يبقى البرج معك دائما، لا يفقد الاتصال معك على الإطلاق، يبقى متواصل مع الكابتن باستمرار. فيقول إن ما كانش فاهم إيش ينقال، يعني الكلام اللي ينقال مش مفهوم، تسمعه فقط ضجيج ضجيج، ثم أدخل 7700. الكلام هذا يؤكد أن حدوث شيء ما، كان صوت مرتفع جدا في قمرة القيادة، وربما حدث شيء كبير في هذه اللحظة. كان الوقت تقريبا عند فقد الاتصال، عند إدخال الكود، كان حوالي 17 و26 دقيقة بالتوقيت التركي.
هنا البيانات من موقع فلايت أوير والخاصة بالطائرة. ونلاحظ أيضا ملاحظة أخرى أن منحنى الارتفاع كان جيد، لكن منحنى السرعة كان ينتابه شيء من الاهتزاز، يعني يطلع وينزل. ثم قبل ذلك، قبل حدوث نداء الطوارئ الثاني، كان هناك هبوط في السرعة بالرغم من ثبات الارتفاع. هذه النقطة يجب أن نهتم بها جيدا. ننتقل الآن إلى هذا الموقع GPS جام، اللي هو النظام اللي يهتم بالتشويش على أجهزة الملاحة GPS للطائرات. الظاهرة هذه تتكرر كثيرا في منطقة البحر الأسود وتركيا، حيث يحدث تشويش على أجهزة الملاحة، مما يؤدي وحتى أحيانا تزييف، فيؤدي أن قمرة الطائرة لا تعلم الارتفاع متاعها ولا تعلم أين هي موجودة، وبالتالي حتى يظهر لها ما يشبه دوائر، وأنها تقترب من مطارات معينة. فالآن سنرى، وضعنا التاريخ اللي هو تاريخ الحادثة لنرى ومستويات التشويش، لنرى هل هناك كان في تشويش في المنطقة التي حدثت فيها حادثة سقوط الفالكون. نقترب الآن، نجد أن منطقة أنقرة بالكامل هي في الدوائر، في المربعات الحمراء، أي أن مستوى التشويش يوم 23/12/2025 كان مرتفع جدا، وهذا يفسر لنا وجود اضطراب في منحنيات السرعة في تتبع الطائرات، سواء في موقع الفلايت رادار أو فلايت أوير. نقترب أيضا، هنا قاعدة إمسكوت. طبعا لما يكون الشيء هذا يحدث عادة، تفسير الأساسي بسبب يعني نشاط إلكتروني عسكري فائق هو اللي يؤدي إلى هذه القصة، هذا الحدث. هنا موقع سقوط الطائرة اللي هي كانت في بلدة كيشكفاك بالقرب من هايمانا. كل مسار الطائرة كان في نطاق التشويش باللون الأحمر، التشويش العالي، والذي استمر من انطلاقها، من إقلاعها من مطار سمبوغا حتى فقدان الاتصال بها قبل أن تسقط. بعد أكثر من 7 دقائق من فقدان الاتصال بها، بعد أن كانت على ارتفاع 32,000 قدم، اصطدمت طائرة الفالكون 50 بالأرض جنوب منطقة هيمانا. سنحاول في هذا الجزء فهم وتحليل ما حدث في تلك 7 دقائق المؤلمة. في هذا الجزء نقدم مقارنة بين أولا موقع طائرة انفجرت لدى اصطدامها بالأرض، والموقع الثاني هو عبارة عن حطام لطائرة انفجرت على ارتفاع 30,000 قدم، فانتشر حطامها في قطر يتجاوز 3 كيلومتر، وهو ما حدث مع طائرة الفالكون 50 والشهداء على متنها. نعود الآن إلى تطبيق موقع فلايت أوير لنركز على الدقائق الأخيرة قبل فقد الاتصال مع الطائرة. فقد الاتصال صار في دقيقة 8:37 توقيت تركيا، يعني 17:37 توقيت غرينتش، يعني حوالي 7:37 توقيت ليبيا. كان الطائرة على ارتفاع 32,000 قدم و400. بدأت تهبط السرعة في حين حافظ الكابتن على الارتفاع.
اصطدمت الطائرة بالأرض في حوالي الساعة 8:44 توقيت تركيا، يعني هناك 7 دقائق بعد فقد الاتصال. واضح جدا أن السرعة بدأت تهبط، لكن الكابتن أو طريق الطائرة كان ما زال محافظ على الارتفاع اللي هو 32,000 قدم و400. هنا صورة للحظة اصطدام الطائرة بالأرض البهرة، اصطدام طائرة الشهداء بالأرض، التوقيت 20:44 دقيقة. لكي تسقط الطائرة بدون حدوث أي انفجار، سقوط حر من ارتفاع 32,000 قدم و400، فهي تحتاج إلى وقت أكثر من دقيقتين بقليل كجسم واحد للوصول إلى الأرض، أي أن هناك 5 دقائق على الأقل كانت فارقة قبل أن يحدث الانفصال الهيكلي الأول، اللي هو بحسب المعطيات أن في انتشار الحطام على قطر أكثر من 3 كيلومتر، فهذا يدل على أن الطائرة انفصلت هيكليا، يعني حدث فيها انفصال في الجو، يعني انفجرت الانفجار الأول على بعد أكثر من 30,000 قدم. وبالتالي نشوهنا للشهادات اللي كانت موجودة، وأهمها شهادات أهالي كسكفاك، المنطقة اللي سقط فيها بجوار هيمان، الوادي اللي سقط فيه البلدة والوادي اللي سقط فيها الطائرة، لرويترز، اللي هم قالوا انهم شافوا كتلة من اللهب تسقط عن الطائرة قبل ان تنفجر ثم تتكرر الانفجارات. هم قالوا ان فيش انفجار واحد، فهو في اكثر من انفجار. الوسائل الاعلام التركية تتحدث، يعني انا ما عرفتش نعرض الفيديو لان جودته ضعيفة، عن وميضين بين حوالي 4 ثواني، يعني الوميض الاول ثم الاصطدام بالارض والانفجار، دليل ان الطائرة كانت وهي تهبط كانت تنفجر، يعني بحسب شهادة أهالي كسكفاك. أهالي كسكفاك هم يعني هم نفسهم اللي وروا لما جاء فريق الإنقاذ وروهم موقع الحطام، يعني هم كانوا متابعين للموضوع، هم أكثر ناس لهم شهادة في هذا الأمر. ختاما، ونحن في مؤسسة سيلفيوم نرفع الغطاء عن الجوانب المخفية في حادثة الفالكون 50، فإننا نعيد ونكرر بأننا لا نوجه الاتهامات وإنما نطرح التساؤلات. فهل ورغم أنها مزودة ب3 مولدات ومزودة بإجراءات احتياطية في حالة توقف هذه المولدات ال3، فهل كان العطل الكهربائي هو السبب في سقوط الفالكون 50، أما أن هناك حدث ما أو حادث ما قد وقع نتيجة تشويش على الأجهزة الملاحية قد تسبب في سقوطها، أم أنهما العطل والتشويش معا؟ رحم الله الشهداء